اخويا كنا هانين، شتا صابه، العيد الكبير ما كاينش، عاد تيخرج لنا السي وليد الركراكي بهاد اللائحة. انا ولا كيجيني بحال طوسي Pro Max، مازال تيقلب على النواة. كلكم شفتوا الاسماء اللي تمت المناداه عليها المنتخب الوطني من طرف وليد الركراكي. قبل ندخلوا في اللائحة اليوم تاكد ليا ان وليد الركراكي ودادي حتى النخاع، وما عندوش لا مع الرجاء لا مع les FAR. وكيف يعقل صاحبي ان الوداديين براسهم ساخطين على جمال حركاس وانت عيطتي ليه؟ ملي انت معيط الحركاس عيط على بوطويل وكمل الخير ديالك. علاش حركاس ملي كان طلع ال niveau ديالو مع الرجاء ما عمرك عيطتي ليه حتى شي match amical؟ ودابا مع الوداد ملي المستوى ديالو هابط بزاف كل مرة انت معيط ليه. الا جينا نهضروا من الناحية التنافسية غادي نلقاو عادل تاحيف هو الاول. الا جينا نهضروا من الناحية التنافسية غادي نلقاو عادل تاحيف هو الاول وهو اللي جاهز. اولا كاين يحيى عبد الخالق المدافع ديال الفتح، متر 90 على الاقل غادي يهنيك من الكواري العاليين. وانت صاحبي غادي معيط ليا على جواد ياميق اللي الفرقة ديالو حاليا هي الاخرى في الترتيب وتمارك عليهم 54 بيت. اما عبقار وازنو هذوك عطينا غير الراحة والسياحة وما كيتكونفوكاسيون مع الفراقي ديالهم، مع العلم انه يقدر يعيط على اسماء عندهم جاهزية وعندهم تنافسية.